فما الفلام بوليسية صفا نحب نقول لكم اللي ميرسي بحضوركم هذايا شرفتوني كي العادة بنزرت وعزيز عليا برشا وما نحبش نقول من اكتشافاتي لكن اكتشفوه الجمهور معايا في عبد اللي شو تايم وفي شو الليله خلينا نحكي لكم الحكايه عاد قبل نعرف ولد بلادنا انا يعجبني برشا ولا برسكي خويا صغير كي ولدي ديما بحذايا ديما معايا ننصحوا كل اللي نحبه نخاف عليه عاد خزر لي قال لي عندك بنزرت وانا كنت نتفرج قلت له تطلع في بنزرت تعمل سكتش مالك كريتا وهذه السيربريز بتاعي ليكم الليله مالك كريتا باش يخرج توا يعمل لنا سكيتس بعشرة تسعة سبعة دقائق تحية خاصة ليه وتشجيع خاص لأنه غير صغير مالك وينو مالك بن استنى باش تخرج خليه شويه راهو دونك عندكم انتوما التشجيع التشجيع الكل عندكم انتوما ولد بلادكم اولا ثانيا والله اللي ثلاث ايام ما رقدش ما خافش في حولتي انا ما نخافش في حولتي ما نخافش هيا وينو البيك بوس والمارين والكل وينهم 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 شعلوها لولا لا على غلط لازم تقال هي اسمه مارك زوكمبيرغ ونحن عنا الفم الحارق وزوكمبيرغ هما بركة عندهم زوكمبيرغ غلط مش مارك بركة زوكمبيرغ البيجي زوكمبيرغ مشاهد برا شيء هذاك عاد مش مبارك برك ما فهمتش بيه هنا شنو شبيني شنو والراجل توزي راهو تيح له المرار راهو كيشوف هو وسل الشيء هذاك وصرف وقعد وقعد معاها وحبها ولا يقفقف عليها والمراه بارده معاها ما تخافوش الاولاد سي بافري في ظاهره هي بارده هي تقفقف اكثر منك شو قوة الراجل التونسي كي تحشته بالمراه شو الميساج مقوي غدوة أكهو والمرأة توزيه كي تقراه مش رايح مرة المرأة الوحيدة تجاوب ميساج إكري براسها كي توصل لنا المواقفة شنا موافقة شنا أمر نخرجوا كالسون الخرجة وتبالك كالسون الخرجة غالية ذاك روعة ورجال مازالت باش تموت على الكلمة ذي وعلى الشعب التونسي تحياتونا اش عملت الليله مع لطفي العبدلي؟ لا عملنا برشا جو يرحم والدي يعطيه الصحه فنان ممتاز. ليه ما عملنا برشا امبيونس وجو حلو برشا ما عنديش تبارك الله عليه لطفي العبدلي موش نورمال كنت تحكيني الليله شنو عملت؟
والله اليوم سهرية عادت تهبل. لطفي كما العادة عودنا ديما بالتألق متاعه، برشا سكتشات لما حالة ما همش جدد، أما ديما حتى كي عودهم ديما يقعد توب دي توب. لطفي السبكتاكل متاعه ديما الطيارة، وديما هو أصلا سبيسيال ديما مع جمهور بنزرت. برافو لطفي. والله سهرية محلية، عملنا جو على الأخر يضحك على الأخر وبن كونتينيوسيون.